السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي التجاري، مع درس جديد من دروس مادة مبادئ القانون التجاري. النهاردة هنتكلم عن إيه؟ عن أحكام القواعد القانونية من حيث طبيعة الخطاب. قالك بتتنوع أحكام القواعد القانونية من حيث طبيعة الخطاب إلى 3 أنواع. معناه إيه الكلام ده يا أبلة؟ معناه إن القاعدة القانونية لما بيجي المشرع يحطها بيكون الحكم فيها عبارة عن واحد من الأنواع ال3 اللي أنا هذكرهم. لإما بيكون الحكم فيها آمر، لإما بيكون الحكم ناهي، لإما بيكون الحكم تخييري، لإما بيكون الحكم إيه؟ تخييري. يبقى تتنوع أحكام القواعد القانونية من حيث طبيعة الخطاب إلى 3 أنواع. إيه هما؟ لإما بيكون حكم آمر، لإما بيكون حكم ناهي، لإما بيكون حكم تخييري. واحدة تقول لي طب يعني إيه الحكم الآمر يا مس؟ أقول لك الحكم الآمر ده يكون مضمونه طلب القيام بفعل معين على سبيل الالتزام. يبقى الحكم امتى اقول ان ده حكم امر؟ يما الاقي ان مضمونه طلب القيام بفعل معين على سبيل الالتزام، بيطلب منك ان تقومي بهذا العمل، بيطلب منك انك تقومي بفعل هذا العمل على سبيل الالتزام، يعني لازم تعمليه. طيب قالك ولو لم يرد كلمة يلزم أو يجب، يعني حتى لو مش موجود في نص هذه القاعدة كلمة يلزم أو يجب، ممكن من خلال فهمنا من الألفاظ هنعرف إن هذا العمل يجب القيام به. يبقى يجينا سؤال في الامتحان مثلا يقول لك ما المقصود بالحكم الآمر؟ تقولي له هو الحكم اللي بيكون مضمونه طلب القيام بفعل معين على سبيل الالتزام ولو لم يرد فيه كلمة يلزم أو يجب. متى تبين من الألفاظ وجوب القيام بالعمل؟ متى تبين من الألفاظ وجوب القيام بالعمل؟ ده بالنسبة للحكم الآمر. النوع الثاني قلنا اسمه ايه يا بنات؟ برافو، الحكم الناهي. طبعا الحكم الناهي ده يعتبر عكس الحكم الآمر، عكسه. الحكم الآمر لسه قايلين ان هو مضمونه ايه؟ بيطلب منك القيام بعمل معين على سبيل الالتزام، تمام كده؟ طب الحكم الناهي بيتضمن طلب الامتناع عن فعل معين على سبيل الالتزام. يبقى الآمر بيؤمرك بهذا الفعل، الناهي بينهاك عن هذا الفعل أو بيمنعك عن القيام عن هذا الفعل على سبيل الإلزام، تمام كده؟ يبقى إيه هو الحكم الناهي؟ هو الحكم الذي يتضمن طلب الامتناع عن فعل معين على سبيل الإلزام. قال لك ومن ثم بيترتب على ذلك ايه؟ بيترتب على ان هذا الفعل المطلوب الامتناع عنه بيكون يعتبر ايه؟ محرما. يعتبر ايه؟ محرما. الفعل اللي طلبك النص القانوني الامتناع عنه اصبح ايه؟ محرم، تمام كده يا بنات؟ قال لك وقد يستخدم النص صراحة لفظ التحريم او عدم الجواز او الخطر. ممكن تلاقي موجود في نص المادة او في نص القاعدة القانونية صراحة، ممكن تلاقي كلمة يحرم أو عدم جواز أو الخطر. ده بالنسبة لتعريف الحكم الناهي. عرفنا ايه هو الحكم الناهي؟ ايوه مثل ده الحكم الناهي ده عكس الحكم الآمر. الحكم الآمر بيأمرني بالقيام بهذا الفعل أو هذا العمل على سبيل الإلزام أو على سبيل الالتزام. الناهي بيتضمن أو بيطلب مني الامتناع عن فعل معين على سبيل الإلزام. يبقى الاتنين ايه؟ عكس بعض. طب امال النوع الثالث اللي هو قلنا اسمه يا بنات؟ الحكم التخييري. حد يعرف لي الحكم التخييري؟ الحكم التخييري ده هو اللي بيطلب القيام، لا بيطلب القيام بفعل معين ولا الامتناع عن هذا الفعل. الحكم التخييري لا بيطلب مني ان انا اعمل ده ولا بيطلب مني ان انا ما اعملهوش. امال هو بيعمل ايه؟ بيخير الشخص بين فعله او تركه،
لك حرية الاختيار، عايزة تعمليه مفيش مشكلة، مش عايزة مفيش مشكلة. ده بالنسبة للحكم التخييري. يبقى الحكم التخييري هو الذي لم يطلب القيام بفعل معين ولا الامتناع عن هذا الفعل، بل يخير الشخص بين فعله أو تركه. يبقى هنا الحكم التخيير لو تلاحظي هيقول لك لا هو حكم آمر ولا هو حكم ناهي، لا هو بيطلب منك القيام بفعل معين ولا بيمنعك عن هذا الفعل. أمال هو بيعمل إيه؟ بيخير الشخص بين فعله أو تركه. طب ناخد مثال على هذا الحكم التخييري. قالك نص القانون على أن يجوز أن تكون الأجرة نقودا كما يجوز أن تكون بأي طريقة أخرى. يبقى الحكم التخييري يا بنات هذا النص نعرف ازاي ان هو حكم تخييري، ان ما فرضش عليا فعل معين لازم اعمله ولا منعني ان انا اعمل فعل معين. امال هنا بيديني ايه؟ الحق في الاختيار. يجوز ليك انك انت تدفع الاجرة على هيئة نقود، وبرضو يجوز ليك انك انت تقدمي الاجرة بطريقة اخرى، باي طريقة انت عايزاها. افهم على طول ان ده الحكم ايه؟ التخييري. يبقى كده انا عندي 3 انواع من الاحكام. لما بيجي المشرع يحط القاعدة القانونية بيحطها لي على هيئة لا إما حكم آمر بيأمرني فيها بالقيام بعمل معين على سبيل الالتزام، لا إما بيكون حكم ناهي بيمنعني عن فعل معين على سبيل الإلزام، لا إما بيكون حكم تخييري بيخيرني بين هذا الفعل أو تركه، بين عمل هذا الفعل أو تركه. لا بيطلب مني القيام بفعل معين ولا الامتناع عن هذا الفعل، بل يخير الشخص بين فعله أو تركه. تمام كده بنات؟ ده بالنسبة لأحكام القواعد القانونية من حيث طبيعة الخطاب في القاعدة. تقولي لي بيكون عبارة عن 3 أحكام: آمر، ناهي، تخييري. وأظن إن احنا عرفنا يعني إيه آمر ويعني إيه ناهي ويعني إيه تخييري. أتمنى أنكم تكونوا استفدتوا وأكون قدرت أوصل لكم المعلومة كويس. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.